بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أبناء التلاميذ بنات التلميذات في الرابعة متوسط، أهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتكم مع أستاذكم. ألتقي بكم في هذه الحصة من أجل أول مورد معرفي للمقطع الرابع. هذا المورد المعرفي الذي عنوانه مفهوم الشعاع انطلاقا من الانسحاب. ولكن قبل الخوض في هذا المورد المعرفي الذي ذكرته قبل قليل، علينا أن نتذكر الانسحاب من خلال عمل بسيط. هذا الانسحاب، هذا المورد المعرفي المهم جدا، من المفروض تناولته في السنة الثالثة متوسط، ولكن لمن لم يتناوله فسوف نتذكر منه الجزء الذي يلزمنا لهذا المورد المعرفي الجديد تماما بالنسبة إليكم، وهو مفهوم الشعاع. إذا لدينا A و B و C 3 نقط في غير استقامية. كان بالإمكان أن أختارها في وضعية استقامية. المطلوب لنعين النقطة D صورة النقطة A بالانسحاب الذي يحول النقطة B إلى C. إذا نريد أن نعين النقطة D التي هي لحد الآن غير موجودة، غير معينة، ولكن لاحظ بأن النقط A و B و C موجودة. إذا D ما علاقتها بالنقط A و B و C؟ العلاقة واضحة. إذا D هي صورة A بالانسحاب الذي يحول B إلى C. إذا ما معنى هذا الكلام؟ إذا سحبت B إلى C، عندما B تتحرك إلى C فA إلى أين ستنسحب؟ ستنسحب إلى D، ولكن D أين هي وضعيتها؟ إذا أبناء التلاميذ، يمكنكم في هذه اللحظة أن توقفوا الفيديو وتعينوا النقطة D وفق هذه الشروط. نعم. إذا أبناء التلاميذ، حتى نعين النقطة D يتطلب تنفيذ 3 شروط. إذا يتطلب تعيين النقطة D التي هي صورة النقطة A بالانسحاب الذي يحول B إلى C، تنفيذ 3 شروط. ما هي هذه الشروط؟ إذن الشرط الأول هو المنحى. ما معنى هذا الكلام؟ يعني أننا سوف ننشئ المستقيم الذي يشمل A ويوازي المستقيم BC. طبعا من المفروض نستعمل مدور ونستعمل كوس، ولكن أنا لا أملك المدور، والكوس بطبيعة الحال استعماله سهل بهذه الطريقة، ثم بعد ذلك التعامد مرتين، ولكن أنا سوف أعمل بالتقريب فقط من أجل الوقت، وانتم نفذوه معي عندكم، ما كانش حتى مشكل. إذا أول حاجة المنحى. وش معنى الكلام هذا؟ إذا ننشئ المستقيم الذي يشمل A ويوازي المستقيم BC. ربما يتساءل التلميذ يقول لك علاش ننشئ المستقيم الذي يشمل A ويوازي BC؟ لأن النقطة D سوف تنتمي إلى هذا المستقيم. النقطة D راها تنتمي للمستقيم الذي يشمل A ويوازي BC، وبطبيعة الحال هذا المستقيم هو مستقيم وحيد، ولكن لما نقول D تنتمي لهذا المستقيم هذا غير كافي. إذا ديال هنا مازال غامضة الوضعية تاعها بالضبط أين هي. حنا نحوسوا نلقاو الوضعية بالضبط أين هي وضعية النقطة دي، صح؟ إذا الشرط هذا غير كافي. الشرط الموالي ما هو أبناء التلاميذ؟ هو الاتجاه. احنا واش راه يقول لك هنا؟ يقول لك الانسحاب الذي يحول B إلى C. إذا B سوف تنسحب إلى C، سوف تنتقل في هذا الاتجاه، وبالتالي A أيضا سوف تتحرك في نفس الاتجاه. إذا هذا الشرط الثاني يخلي النقطة D ما تنتميش المستقيم كامل، وإنما تنتمي لنصف المستقيم هذا الذي يقع على يمين A. إذا الاتجاه واش نقول لنا؟ النقطة D تقع على يمين A. كيفاش عرفت على اليمين؟ لأن C تقع على يمين B، وبالتالي النقطة D راح تقع على يمين A، ولكن هي من هذا النصف المستقيم. متفاهمين؟ صح. زيد هذا غير كافي. دوك أنا عندي وضعيات كثيرة للنقطة D، وضعيات لا نهائية، وأنا نحوسها على وضعية واحدة.
الشرط الأخير اللي يفصل في الأمر هذا هو الطول أو المسافة. أيوة، واش نقول أنا هنا؟ المسافة AD راح تساوي المسافة BC، وبالتالي هنا في اللحظة هذه الآن خلاص النقطة دي الشرط الثالث اللي هو المسافة راح تفصل في الوضعية تاعها، وبالتالي مادام المسافة AD تساوي BC ودي تقع على يمين من النصف المستقيم، إذا باستعمال المدور برك راح نقيس نفس المسافة. أنا ما عنديش مدور، ثم تقدروا تستعملوا المدور تاعكم وتعينوا لنا النقطة دي بالضبط. وبذلك وفق هذه الشروط الثلاثة تعينت النقطة دي التي هي صورة A بالانسحاب الذي يحول B إلى C. إذن بالفعل عندما B تنسحب إلى C فإن A تنسحب إلى D. إذن هذا أبناء التلاميذ بالنسبة للانسحاب. قلت لكم كان بالإمكان نختار النقط A و B و C في استقامية، وبالتالي D أيضا تكون معهم في وضعية استقامية باش ما نستهلكوش وقت كثير. الآن نمر إلى ما هو مفهوم الشعاع انطلاقا من الانسحاب. في الحقيقة الشعاع هذا المصدر يعني النشأة العلمية تاعو ما كانش من الانسحاب، بالعكس الانسحاب هو اللي جاء بعد الشعاع، ولكن مش مشكل. حنا في المنهاج تاعكم ندرسوا الشعاع انطلاقا من الانسحاب، وهذه مش مشكلة، متفاهمين صح. ننتقل الآن أبناء التلاميذ إلى مفهوم الشعاع انطلاقا من الانسحاب. إذا نعتبر بأنه توجد لدينا نقطتان B و C في المستوي، أو سميهما ما شئت. إذا في الحقيقة لما راه عندي نقطتين B و C في المستوي هذا كافي لوجود انسحاب، هذا يؤدي إلى وجود انسحاب. إما هذا الانسحاب نقول يحول B إلى C أو يحول C إلى B، نهز واحد منهم غير واحد يكفي. إذا وجود النقطتين B و C في المستوي يؤدي إلى ماذا؟ إلى وجود انسحاب يحول النقطة B إلى C. وش معنى الكلام هذا؟ لما نقول يوجد انسحاب يحول النقطة B إلى C، وش معنى هذا الكلام؟ يعني راها كاينة ثلاث خصائص أو ثلاث عناصر. يعني هذا الانسحاب راه عنده منحى وعنده اتجاه وعنده طول. هذا الانسحاب اللي يحول B إلى C المنحى تاعو شكون هو؟ منحاه هو المستقيم BC. أيوة، هو المستقيم BC أو منحى المستقيم BC، أو كل مستقيم يوازي BC. كنت عندي مستقيم دلتا يوازي BC ثاني نقدر نعتبر بأن منحى هذا الانسحاب هذا هو منحى المستقيم دلتا، أو حتى المستقيم دلتا نفسه، ما كانش مشكل. متفاهمين؟ فهموا الكلام هذا وليداتي؟ إذا هذا الانسحاب عنده منحى، قلنا هو منحى المستقيم BC، زيد، وعنده الاتجاه تاع الانسحاب هذا هو من B إلى C، وعنده الطول تاع الانسحاب هذا هو المسافة BC. الآن السؤال أين هو الشعاع؟ إذا القضية بسيطة جدا، يعني القضية في المنهاج تاعكم بسيطة بشكل كبير. يعني الشعاع هذا انطلاقا من الانسحاب، واش معناته يقول؟ شفت الجملة هذه كي نقول وجود انسحاب يحول النقطة B إلى C، أي هو الانسحاب نفسه. هذا الجملة برك نغيروها، الانسحاب الذي شعاعه BC. شوفوا لي مليح واش درنا هنا. هذه الجملة هذه انسحاب يحول النقطة B إلى C استبدلناها الانسحاب الذي شعاعه BC. هذه الجملتين عندهم نفس المعنى. شفت الآن؟ شوف أنا عندي الانسحاب الاتجاه تاعو منين؟ من B إلى C. لاحظ الشعاع هذا كيف نكتبو BC، ولكن لاحظ هذا السهم هذا ينطلق من B إلى C، إذا يتجه من B إلى C. وبالتالي العناصر نتاع الانسحاب هي نفسها الخصائص تاع الشعاع. إذا الشعاع هذا من أين يأتي بخصائصه؟ يأتي بها من الانسحاب نفسه. وبالتالي أيوة، خصائص الشعاع BC هي شكون هي الخصائص هذه؟ ثلاث خصائص نفسها العناصر تاع الانسحاب نفسها اللي كنا نقولوا فيها، هي المنحى زيد الاتجاه
زيد الطول. منحى الشعاع بي سي وشنو هو منحى المستقيم بي سي، أو هو المستقيم بي سي نورمال، ما كان حتى مشكل. هو المستقيم بي سي اللي راه هاز هذا الشعاع. زيد الاتجاه من اتجاه الشعاع بي سي هو منين؟ هو من بي إلى سي. هنا نقدروا دوكا نزيدوا هذا الرمز. دوكا الشعاع الولاد، إذا الشعاع هذا في الحقيقة هو، دوك نفهمكم في الشعاع هذا، هو حاجة ما تقدرش تلمسها كما نقولوا حنا، هو غير ملموس. دوك نفهمكم واش هو، دوك نفهمكم واش الفرق بين ما ترون والشعاع. صح، طول الشعاع بي سي، طول الشعاع بي سي هو المسافة بي سي. طبعا تقدر بالسنتيمتر أو بالمليمتر أو بكذا. صافي نتايا شوف وليدي، مثلا كي نرسم لك نقول لك هذه قطعة مستقيم أ بي. قطعة مستقيم أ بي تقدر تشوفها هي مجموعة من النقاط متفاهمين في استقامية ومحدودة من الطرفين. تشوف فيها هذه قطعة مستقيم في الحقيقة هي مجموعة من النقاط الاستقامية المتراصة، يعني في مجال محدد متفاهمين. هي جزء من المستقيم، هي يسموها قطعة مستقيم. صح. بالنسبة للشعاع ماهوش قطعة مستقيم. الشعاع وليدي راه هو عبارة عن 3 خصائص برك. هذه الخصائص اللي هي المنحى والاتجاه والطول. إذا هذا في الحقيقة راه تمثيل تاع شعاع برك. هذا راه تمثيل لشعاع، هو عبارة عن تمثيل لشعاع، يعني بهذه الخصائص 3: المنحى والاتجاه والطول. الشعاع ماهوش مجموعة من النقاط، هو صح عنده منحى، عنده اتجاه وعنده طول، ولكن ليس مجموعة من النقاط، وإنما هو اجتماع هذه الخصائص 3 برك. هذا مكان. لذلك مثلا قطعة المستقيم تقدر تهز مكان معين في المستوي. قطعة المستقيم نقدر نحطوها في بلاصة معينة، المستقيم نقدر نحطوه في بلاصة معينة، ولكن الشعاع يقدر يتحط في أي مكان ويكون هو نفسه هذاك الشعاع. إن شاء الله لما نقريكم شروط تساوي الشعاع راح تفهموا أكثر وشنو هو المعنى تاع الشعاع. إذا انتم واش لازم تفهموا برك من خلال هذا باللي الشعاع هو عنده نفس خصائص نتاع الانسحاب اللي جا منه، متفاهمين، الذي نتج منه. احنا قلنا انسحاب يحول نقطة B إلى C هو نفسه الانسحاب الذي شعاعه BC. إذا هذه يحول كذا إلى كذا، استبدلناها بالشعاع. والشعاع بطبيعة الحال عنده 3 خصائص اللي هما نفسهم العناصر تاع الانسحاب الذي نتج منه، وذلك الشعاع. ملاحظة برك، دوك الآن الشعاع تقدر ترمز له مثلا بنقطتين كيما هذا، بداية ونهاية. تقدر ترمز له بحرف واحد، مثلا تقدر تسميه الشعاع V أو الشعاع U، أيوا، أو الشعاع R. تقدر ترمز له بحرف واحد وفوقه سهم كيما هكذا. مثلا واحد هكذا يقدر تلقى شعاع ممثل كيما هكذا، ما عندوش الاسم تاع البداية وما عندوش الاسم تاع النهاية، ومكتوب فوقه V. مقبولة هذه، عادي، ما كانش مشكل. أو تلقى عنده البداية والنهاية، مثلا RS مثلا كيما هكذا. هذا الشعاع يسميه الشعاع RS بحرفين بداية ونهاية. وهذا الاتجاه، هذا السهم يدل على الاتجاه من R إلى S وكذا. إذا هذا باختصار أبناء التلاميذ مفهوم الشعاع انطلاقا من الانسحاب. إذا لم أتعمق كثيرا في مفهوم الشعاع، هزيت برك ما يلزم وما يكفي حسب المنهج، أيوا، باش نتفاهموا مليح. إذا أبناء التلاميذ، السلام عليكم.